China is capable of achieving growth and building partnerships with various countries, said Khalil Al-Haj Tawfiq, chairman of Amman Chamber of Commerce, in a recent interview. الصين اقتصاد قوي وفي موضوع الابتكار، موضوع الريادة، موضوع الاختراعات اليوم والتكنولوجيا. الصين قادرة، الصين قوة عظمى اليوم حتى بالتكنولوجيا، يعني كل دول العالم اليوم حتى شركات السيارات العالمية حتى الأمريكية اليوم تذهب إلى الصين لتنتج. هذه السوق استهلاكي قوي وفي إمكانية للإبداع، فأعتقد أنه الصين قادرة أن تحقق نمو حتى بأسلوب غير تقليدي أو باقتصاد غير تقليدي. اليوم كل العالم يتجه إلى العملات الرقمية ويتجه إلى التكنولوجيا. اليوم حتى اليوم التجارة أصبحت هي تجارة إلكترونية سيطرت. فأعتقد الصين عندها العقول وعندها الإمكانيات أنها تحقق هذا النمو. فأعتقد أن الصين اليوم قادرة أنها تبني شراكات مع الدول، ولا أحد يستطيع اليوم فصل الصين عن العالم أو الاقتصادات الأخرى. الصين اقتصاد قوي جدا. Tawfiq also highlighted the closer economic ties between China and Jordan, noting that the bilateral relations are at their best. فأعتقد العلاقات يعني في أحسن حالاتها وهناك فرص. فإحنا الصين يعني مورد رئيسي للأردن، وتعلم أن الصين اليوم أصبحت يعني بلد جاذب للاستثمارات العالمية، فكل العلامات التجارية القوية وتصدر من الصين، زائد أنه كبير. والاستثمارات الصينية في الأردن يعني لها دور كبير في دعم الاقتصاد الأردني، وهناك فرص بصراحة يمكن ضائعة أنا بسمي. وفي استثمارات أردنية في الصين أيضا، تجارنا موجودين هناك والقطاع الخاص موجود ويصنع ويعاد تصدير.